السلام عليكم اخوات، نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله. وسمحوا لي بزاف على هاد الغيبة اللي تنغيب عليكم. ان شاء الله نبقى نلقى شي وقيت هكا اليوتيوب ما تيبقاش ليا الوقت، سمحوا لي. المهم دابا هنا بغيت نخدم معكم هاد الكسيوات هادو، يعني النص ديالهم يتخدم بالرباطي. راه الرباطي déjà خدمته معكم في فيديوهات سابقه. هنا بغيت نخدم معكم كيفاش نديرو كسيوه بالغرزه البرازيليه، يعني بالطرز البرازيلي. تيجي هكا بحال شي كسيوه عندها الفرافر، يعني حنا كنقولوا الفرافر. المهم ها هي الطريقة. هنا كنبدا باش دابا الخيط على 7 ديال الشعرات، يعني المجموع 14. يعني الا درنا عقده غادي يجي داكشي مخبز. هداك الشيء علاش ديما كتشوفوني كنرتق الخيط. هنا كنجيو كنخرجوا الخيط، يعني بحال غادي نديرو الغرزه ديال البريد، يعني غرزه الدويدات. هنا باش تجيني ديك البرازيليه هكا كبيرة شوية ويعني تجي بحال الفرفاره كما قلت لكم. تندير جوج يباري. الليبره الثانية راها الليبره المردومه ديال الطرز التركي، راه شوية غليظة على الليبره اللي انا خدامه بها. هانتوما كيف ما كتشوفوا كنشدو كنديروا بحال غادي نعقدوا بحال لويه هكا، يعني كندوروا الخيط. ها هو راه موضح مزيان في الفيديو. كنشدو كندورو بحال هكا وكنخرجوا الخيط عندنا. ما تزيروهش بزاف، خصوصا الا كنتو خدامين بابره وحده. ما تزيروش بزاف باش هكا، حيت تبغيو تخرجوا الابره ديالكم تخرج لكم بسرعة، يعني تخرج لكم بسلاسة. هنا غنبقى خدامه هكايا، يعني غادي ندير واحد 10 ديال سميتو 10 ديال الغرز على هذا الشكل هذا. هانتوما راها واضحة مزيان، يعني كتشدوا كدوروها ومن بعد كنحيدوا واحد الابره، يعني الابره اللي زايدة، وكندير هكا. هانتوما شفتوا الطريقة اللي كندير، يعني كنرد الخيط تحت الابره هكا باش ما تعوجش ليا هذيك يعني الغرزه البرازيليه اللي درت بهاد الطريقة هذه. وكنحاول نخرج الخيط غير بشوية، نخرج يعني الابره ديالي غير بشوية باش ما يتخبلش ليا الخيط على هذا الشكل هذا. يعني البنات الا بغيتو تجيكم يعني مفرفره اكثر من هكا، يعني زيدوا في العرض ديال سميتو، ديروا شي حاجة بحال شي حاجة زعما تكون عريضة على الابره، ولا ديروا جوج يباري، ولا يعني باش تجيكم هكا، يعني هاد الغرزه هذه تجي هكا كبيرة شوية. هي كتمحن واحد شوية حيت كديروها عريضة كتمحن شوية. صافي. هنا هانتوما كما كتشوفوا باش ما تبقاش ليا هذيك الخويه، تبتها بواحد، يعني تبتها بالابره ديالي. وهنا كنجي لهاد البليصه هذه، يعني تحت من هذيك الغرزه اللي درت في الاول، وغادي ندير سميتو غادي ندخل الابره وغادي نزيد الابره الثانية. نتوما شوفوا راه الابره الثانية عريضة على الابره الاولى، يعني اللي عنده شي حاجة عرض شوية يديرها هكا هكا، يعني كتجي هذيك الغرزه شوية كبيرة، وحيت كتكون كبيرة يعني دغيا كطلع لنا الطرزه، ماشي بحال هاد الصغار هادو. ما كي يعني كنخدموا بزاف. غير هي راه فيها شوية ديال الخدمة البنات، بحال دابا بغيتو ديروها في كسيوات بحال هكا سميتو، راه ماشي بحال الرباطي اللي عادي. هذه شوية كتشد اليد، ولكن راه كتجي زوينة، يعني كتجي كسيوه زويونه، يعني كتشوفي بحال راه بحال هذيك المونيكا اللي درنا في هاد الجليلبات هادو، بحال راه يعني لابسه، بحال راها لابسه كسيوه في هادوك الفريفيرات، وزائد كتبان لك واش مخدومة باليد، حيت دابا راه خرجوا يعني ال copie ديالهم، خرجوهم تبارك الله في رمضان اللي فات، خرجوا ال copie ديال هاد الجليلبات اللي بانوا يعني اللي طرزوا البنات بالشعر هكا 3D وهذا، خرجوهم تبارك الله في درب السلطان. يعني ال copie ديالهم، يعني الثوب لا علاقة والطرزه لا علاقة والالوان حتى هما لا علاقة، البلغه حتى هي لا علاقة، يعني غير ديال الكرتون تلبسها البنيته نهار ولا، ويعني داكشي اللي غتلبسي نهار وتلوحيه، يعني ماشي ديال الدوام، ماشي بحال الخدمة ديال اليد. الخدمة ديال اليد راكم عارفين لا يعلى عليها. يعني الا كنتو خادمين بحال هاد الخدمة هادي، يعني راه كتبان بان راه الخدمة راها ديال اليد، راه ماشي كمبيوتر، ماشي ماكينة، ماشي سواقيه. يعني كتبان مليون في المية، يعني راكي لابسه شي حاجة qualité. ويعني الكريب باش كنخدم راه crêpe première qualité، ما كنخدمش بكريب غوزا ولا بهذا، كنخدم ديما بال première qualité. يعني ال client ديالي ما تنبغيهش يلبس شي حاجه مدرحه. هانتوما هاد الطريقة هذه، يعني دابا جيت لتحت، شوفوا لتحت، يعني جيت في الجنب ودرت غرزه هكا، كبرتها شي شوية على الاولين هنا. يعني الكسوة غادا وكتعراض، يعني غادي نزيد في عدد الغرز وغادي نكبرهم شي شوية على هادوك اللي درت في سميتو. يعني في الاولين درت 10 د الغرز، دابا هنا راه كندير 12، هنا درت 12 الغرزه على الابره، صافي. وغادي نبقى غادا هكذايا، يعني راه الطريقة واضحه. البلاصة اللي بانت لنا هكايا بحال كاينه شي خويه ولا هذا، نثبتوها بالابره باش هكا تبقى واخا تصبن وتعاود ما تحلش يعني الطرز ما يخسرش. صافي البنات، غادي نبقى خدامه هكايا حتى غادي نعمر هذه الكسيوه ديال الانسة ديالنا، نعمروها كاملة ونرجع معاكم ان شاء الله. الا بقى ليا شي وقيت نصور لكم بزاف ديال الطرق ديال هاد الكسيوات هادو، نصور لكم بزاف ديال الطرق باش تخدموا هاد les jupes، تخدموا هاد الكسيوات هادو، يعني ماشي غير هاد الطرز البرازيلي. دعيو معايا يبقى ليا غير الوقت اللي ما كنلقاش باش نصور ونحط لكم les vidéos. يعني بالنسبة اللي بغات تخدم لرمضان ان شاء الله، غنبدا نحط des vidéos من دابا ان شاء الله على هاد الكسيوات هادو، ونتمنى تطبقوهم. وسميتو غنحط لكم ال lien ديال la page ديالي في فيسبوك، يعني اللي دارت شي تطبيق ولا هذا تحطوا ليا في la page ونشوف معاها، ولا في انستغرام نحط لكم les liens في صندوق الوصف. واللي دارت التطبيق، اللي عجبها الفيديو وتعلمات مني شي حاجة ودارت تطبيق وبغاتني نشوف معاها، تصيفط ليا في انستغرام ولا في فيسبوك، مرحبا على الراس والعين. يعني نشوف مع البنات المبتدئات اللي باغيين يتعلموا الصنعة وهذا، مرحبا بهم. يعني هاد الشيء راه ساهل، خصو غير شي شوية ديال الخاطر وغادي ربي غيكمل. يعني اللي بغى يتعلم، راه اللي باغي يوصل شي حاجة راه كيوصل ليها، واللي باغي يتعلم شي حاجة راه كيتعلمها. صافي البنات، هانتوما شوفوا كيف ما قلت لكم، حيت كتبقى ليا خويا كنزير شويه، كندخل شوية هذا الخيط، وحيت كتبقى ليا خويا يعني كندخل الابره من هادوك الغرز اللي تكونوا الفوق، يعني دوك الوريضات اللي تكونوا ليا الفوق هكا، وكنعاود نثبتها مع هذيك التحتانيه هكذايا باش تجي على هاد الطريقة هادي. صافي، وكنبقى غادا على هاد الشكل هذا حتى كنسالي الرشمه ديالي. هانتوما كيف ما كتشوفوا هاد الاخرين هادو، يعني راه كنديرهم كبار من هادوك الاولين، يعني كنديرهم كنزيد فيهم على الاولين. يعني بحال دابا كنت كندير 12 في هادوك اللي الوسط، هادو راه درت فيهم 14، هادو الاخرين درت فيهم 14 المرة. دورت الخيط على الابره، صافي. واللي ما فهماتش الغرزه البرازيليه ولا هذا تقولها لي، نعاود ندير لكم فيديو موضح اكثر، نديروا بها وريضات ونديروا ان شاء الله. غادي ندير معكم هذا الشيء كامل، غير كيف ما قلت لكم غير دعيو معايا بسميتو، غير دعيو معايا نلقى غير وقيت ونحط لكم ان شاء الله هذا الشيء كامل. من هنا حيت ساليت من الطرز البرازيلي كيف ما كتشوفوا، شوفوا ما شاء الله جات الكسيوه فنه كتحمق، عجباتني، ما كرهتش شي كسيوه بحالها ليا ولا لبنتي ماشي ليا، انا كبرت على هذا الشيء. صافي البنات، هنا كنديروا الغرزه الخلفية، يعني باش ندرقوا هذاك الخيط اللي يعني دوك الملاقيات ديال الخيوط اللي تلاقاو لنا، كيبقى شي شوية ديال الثوب تيبان. وهذا كندوز، اما دوزو غرزه السليسله، اما دوزو الغرزه الخلفية ولا غرزه الغصن، يعني هذيك اللوايه، تيجيو زوينين هكا، تيعطيو واحد الاضافة للطريزه ديالنا. وخلاص الغرزه الخلفية، بالنسبة اللي غادي تجي تخدم الغرزه البرازيليه راه غتكون دازت من الغرزه الخلفية والغرزه السليسله وهذا، حيت هما الاساسيات الطرز الرباطي واساسيات التطريز عامه. المهم ها نتوما هكذا جات الطرزه ديالي، هكذا جات يعني la princesse اللي درنا لها هاد الكسيوه هادي. يعني حتى في الوسط غادي ندوز سميتو، غادي ندوز هكذايا الغرزه الخلفية، غادي تجي بحال شي حزام هكا. وهذه هي النتيجة ديال الطريزه ديالنا. نتمنى تكونوا استفدتوا ولو بالقليل، والى فيديو قادم بحول الله. الى اللقاء.